دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله ديما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. ودابا جينا كنشوفوا هاد السيد اللي قالك مجوج وكبير وعاقل وناضج، وجاي كيوري المضربه ويوري داك الصفوريه اللي فيها وديك الشي، وقالك ولدي، كيهضر ديما على ولدي ولدي ولدي. وإلا انت كتعرف راسك راك مجوج والولاد ديالك ماشي تولدهم، وتولدهم خاص ما تفضحش امهم لديك الدرجه. واخا يجيب الله هي فلطت وخلات شي حاجة ماشي هي هذيك، ملي جات تدي بيت النعاس ديالها خليها تديه، ياك هو كله موسخ، خليها تدي بيت النعاس ديالها. اش بغيتيها انت تشد لها بيت النعاس ديالها؟ ودابا جالس كتوري المضربه لعباد الله، راها فيها الصفوريه، راه هادي كتوري الحوايج ديالها مقطعين، والساعة قلتي راه هرساتها ولا اش دارت لها، وما توصلش لديك الدرجة عاوتاني. صافي تفرقتو، والدباز كيجيبو الله، والفراق كيجيبو الله، والصلح كيجيبو الله. خاصك تخلي بلاصتك نقية. واش انت ما عرفتي شكون هذيك اللي ديتي؟ هذيك بعدا ماشي ديال الجواج وماشي ديال الدار. واش اللي دا بنت الدار راه واخا حتى جيتي قلتي راها ما كطيبش وما كديرش وما هذا، راه غادي يقولوا لك الناس علاش اللي ما كطيبش وعلاش اللي ما كتخدمش شغلها ديال الدار. وانت كتهضر على هذيك راه معروفة عند العالم، كلشي عارفها. واش ما عارفاش السيبه اللي سايبه وتا باترونيت لي باترونه، والهضره كيفاش كتهضر وهي باقا ما وفات 18 عام، وكيفاش عينيها كتخرجهم، وكيفاش امها ما تحيات منها، وكيفاش كتقيل تعاطي وتشاطي فمها على عينك يا بن عديله. حنا جينا وضمنا مع ديك امها هكاك اللي دابا امها براسها ما فيهاش الخير، كتخرج تضرب في الناس اللي كانوا قلبهم عليها، اللي شحال من فيديو دايرينو على ديك امها، على داك الظلم اللي تعرضات له من باها ومن ديك الباترونه ديال جداهم وديال كل شيء، والباترونه اللي جابوه في الدار عاوتاني. شحال هضرنا وشحال كتبقى فينا الا مشات للمحكمة. حنا راه ما كنديرو شغل، كنقابلو غير الوقفة كيفاش دوز، واش غادي يتقال وشنو اللي غادي يطرا، وحتى كأفات داكشي. ودابا راه كتخرج تقول لك نتوما بغيتو الخدمة وبغيتي وكذا، ما كتشوفوش مصلحتي. علاش؟ شكون اللي قال لك نهار الاول اجي عرض الخيخ ديالك على اليوتيوب واجي ديري الدعوة؟ واش الناس اللي قالك سير ديريها؟ دابا اللي كتجيب عليهم راه واحد الحاجة دابا عرفتها فيك، اللي ما كيتبعوك المحكمة لا خوتك لا امك لا باك، واخا راه تبارك الله راه باقي باك. المهم ماشي شي واحد راه مسالي فركنا، راه باقي كيمشي ويجي، ما عمر شي واحد تبعك، حيت عارفك انتي قليلة الاصل وما فيك خير. الناس مساكن تشحفوا معاك وما خلاو لي ما داروا معاك، وفي الاخر كتقول هما ما كيشوفوش مصلحتي، بغاو غير يخدموا بيا، ما بغاوش مصلحتي بغاو يخدموا بيا. وشكون اللي غادي اللي قال لك نهار الاول سير دعي وسير خسر فلوسك وسير دير؟ واش هادوك المتتبعين وصحاب القنوات؟ راه انت اللي فضلتي تمشي تدعي هادوك، وهما كانوا كيسمعوهم اش كيديروا لك. كنتي ما كتعرفي تا تردي، الا كيبقاو يموتوا بالجنون ملي كتردي ديك الردان وديك اللايفات كيفاش كديروا، وكتخلي الناس كتحك اللي كيشوفوا داك الظلم اللي كتوصلي له وانت كتردي بداك الرد. شو دابا الرد على المنتقدين وعلى الناس اللي متبعين كيفاش داير، كيفاش كتردي عليهم؟ دابا تعلمتي، داك الساعة ما كتعرفيش تردي، دابا تعلمتي، دابا كتعرفي تردي وكتعرفي تحشي الهضرة. ديال المعلميه ديال الباترونات. كتحشي ديك الهضرة في عباد الله اللي ما يستحقوش ديك الهضرة، كتجي تقولها ليهم وكتخليهم يندموا على النهار اللي يهضروا على المشاكل ديالك. كتخليهم يندموا على النهار اللي فاش هضروا على دوك المشاكل ديالك. وما انتيني حمقى الخلا يخليك بنادم في اتساع، ما غاديش يهضر عليك. ودابا اللي جا ايه اخيتي راه بغاو غير يخدموا بيا. اش من خدمة؟ مالك حلال وزينات تما كيخدموا بك. اش من خدمة؟ راه انت اللي خدمتي بعباد الله، وهذاك ال patron اللي مجوجه هو اللي خدم بعباد الله، اللي كيقيل فاضحين الدنيا والناس متبعينو والناس مقابلينو. اش كيقول ديك الكلام مجولق، كيقيلو متبعينو حتى طالعه له القناة وتا طلعت لهاديك البقه اللي جابو حتى هي القناة وكلشي طلع له غير على ديك الفضيح اللي كتقولوا، ولا ديك البنات اللي كيزيدوا يضربوا فيك والناس كتناكى عليك. ودابا هذه هي شكرا، كتخرج غير كتحشي لهم في الكلام. وحشمي على عرضك الا بغيت تحشمي، راه كلشي مسجل في اليوتيوب. راه الناس ما ضربوك على يدك باش دير الدعوة بهادوك، راه كيقول لك بقى فيهم الحال، بغاو داكشي اللي كان يسمعوا وداكشي اللي كان كيتقال، وهما براسهم كانوا يجيوهم الفلوس باش يدعيو المنتقدين وباش يديروا كلشي، وما كيبغيوش هما يخسروا فلوسهم في داكشي. هما كيعطيوك ويعطيوك وهما فلوسهم خلينا في جيبهم، وانتي سخنوا عليك دوك الريالات. وكان غير درتي شي نتيجة زوينة في الاخر، داك الساعة غادي يقول لك المراة والله ما عندي ما يتسالى، هما تعداو عليها وهي وقفات ديال المعلميه. ولاني تلاقاوك حشيه وضحكوا عليك وبرافو عليهم اللي داروا ديورهم وداروا ذهبهم وداروا الفلوس تحتهم، وانتينا صبحتي مدلوله عند العالم كامل. وبالصحه ديك الدل اللي ديتي، بالصحة بالصحة والراحة وبصحتك وراحتك ديك النتيجة اللي صبحات عليك، اللي ما خليتي محاميه، ما خليتي حتى واحد اللي ما هضرتي فيه. بصحتك اللي عرفوك الناس اش كتسوى وما يبقى حد تايق فيك، وديك الفنطاجيه اللي كانت لك في الاول غادي تقطع لك صافي. هما المنتقدين اللي ما هضروا عليك غادي يهضروا على واحد اخر، والدنيا هكذا غادية. راه ديما راه كيعرفوا اش كيديروا شغلهم، راه عارفين كيفاش يديروا ليه، راه عارفين كيفاش يسيروا امورهم. راه انت اللي دابا تشوفي في الاخر اش يديروا ليك. وفي الاخر راه ما تلقى حتى واحد في جنبك، غير سيري ديري التنازل، الله يجعلك ما ديريه من غدا. سيري ديري التنازل ديالك وسيري ديري كلشي، ودابا يعلقوا لك التاج ديال الذهب هادوك اللي درتي لهم التنازل. دابا يشدوا التنازل في يديهم وغادي يخدموا بك الخدمة ديال اللي ما عمرهم خدموها في حياتهم، غادي يخدموها عليك وما تلقى حتى واحد في جنبك، حيت نتيني يا عديمة الاخلاق وعديمة الري، كلشي مشيتي كتحشي له الهضرة وفرطتي في اللي كان قلبو على قلبك وكان كيحسبك بحال شي وحده من العائلة وكيبكيو من موراك ملي كيشوفوك في ديك المحنة. دابا صافي كلشي عارفك اش كتسوى، ما كاين ما تصور، لا انتي لا بنتك لا هذاك الحلوف، كلشي الناس عرفتهم كيفاش دايرين وكيفاش الصناعة ديالهم. باغين غير الفلوس يدخلوها وباغين الشوهه، وهذيك هما كيقلبوا على الشوهه باش يدخلوا الفلوس، والفلوس اللي كتهمهم الحياة ديالهم باطله وشوهتهم مشوهة في كل شيء، وما عندهم نفس، عندهم نفس غير ديال الصريط والكرش قد البقرة عندهم صافي، غير صرط ما كيوقفوش. والفلوس يدخلوا. هادشي اللي كيقابلوا هما. شوف غير الفيديوهات ديالهم اللي كيديروا، ما كاينش شي فيديو كيديروه وهما ما كيسرطوش، غير اما حاطين الماكلة، اما هما كيشويو، اما مقابلين غير السريط. هادشي كيصوروا كيسجلوا والمعاطيه بحال الوحوش. ماشي شي نهار تلقاهم نقيين وشي نهار دايرين شي مفاجأة ويقول لك راه نديو هاد البنات يتصالحوا مع امهم، ما غاديش يبقى هادشي. هما هذاك الشيء كيجريو فيه ديال الظلم وديال كل واحد ينفصل على الاخر باش هما يدخلوا الفلوس. هادشي هما اللي بغاو. اما لا تصالح هذا مع هذا ما بقى هما ما يصوروا. هادشي هي الخدمة ديالهم، هما كيقلبوا على الفلوس، قلة النفس، الماكلة بلا قانون، غير سرط. هذه هي النتيجة اللي شفناها فيهم. وهذيك الحلوفه دابا اللي حتى هي مقابله غير السريط وباغا غير الرجال وباغا غير هذه، خارجه كتهضر على جلابه شرات المو، حتى هي مشات دارتها حتى هي مشات. ما كاين شي واحد يخليوه هاني، حيت ما فيهمش الخير، ما كاين شي واحد يخليوه في اتساع. كيجي دابا حتى هو كيهضر ديك الهضرة، وراك عرفتي ديك التريكه كيف دايرة، وعرفتي هذاك الشيء فاش ديتيها، وعرفتي امها كيفاش دايرة، راه كلشي داز على ودنيكم في اليوتيوب، وعرفتي باها كي داير، وعرفتي الجداره ديالها كاملة كي دايرة. وسيري لا بغيتي تسلك ملي انت قبلتي الجواج وقبلتي داكشي، سيري لقيتي ما تسلك سلك، ما لقيتيش مشات بحالها، سير دمس القضية. درتي اليوتيوب ديالك ما منعك حد، سير ترزق على راسك، ولاني ما تبقاش عاود ديك الشوهه مخرجينها اليوتيوب، دير بحال باها ومها، ودير بحال ديك القاعدة اللي كيخرجوا يعاودوا التفاصيل ديال المشاكل ديالهم الداخلية. ديما المشاكل الداخلية خليها عندك، حتى الا تلاقيتيهم هما مفضوحين كنت راجل، ماشي انت تجي حتى انت تبدا تعاود بحالك بحالهم. ايوا صافي راك وسختي راسك ملي تجي تبدا تعاود على المشاكل الداخلية اللي ما خصهاش تعاود، تجي تبدا تعاودها في اليوتيوب وتجي تبدا توري باقي شوميج مقطع ماشي مشكل، توري المضربه وتوري داكشي وتوري الخوات وتقول كدا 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 بلا ما نبداو نفضحو حتى حنا الدنيا، وتجي تبدا تعاود ديك التفاصيل اللي ما فيها ما يتعاود تعاودها في اليوتيوب. راه ديك ماشي خدمة، راه انت واحد الماركة اللي كتشبه ليهم هما، حيت لو كان كنتي شي راجل وكان عرفك راجل ونص، هذيك التفاصيل اللي فيها قلة الحياة ما تجيش تعاودها. الا كنتي انسان مربي وخلوق، كتبت عليك هاد الفضيحة، كتبت عليك هاد المسخوط الوالدين، مشات بحالها الله يعاون 60 داهية. ماشي نمشي انا مراتي، انا هادي، انا قالوا لي، انا فعلوا لي، انا صبرت، انا درت. سير خلي وفر ديك الهضرة لراسك، سير وفرها لراسك، الناس راه كلشي يعرفوه، راه ملي تجوجت هذيك راه عارفين اش كتسوا، باقي انت كنتي بعيد على اليوتيوب ما عارفين الناس عليك شي حاجة، دابا انت وليتي كتعرفهم، تعرفهم شي حاجة اللي زوينة اللي تخلي ذكريات زوينة يتعاودوا بها. سير عاود ليهم انت داك الخماج، جيبو عاودو حتى انت بحالك بحالهم، وخليهم يبداو يضحكوا عليكم، راه داكشي راه ما يقبلوا منك حد. ايوا هادشي اللي جينا نقولو خوتي، والسلام عليكم. ما تنساوناش من شي abonné وشي بصمة، وشكرا لكم بزاف.